اختي بغيتك تحلي ودنك وتسمعيني، ما عمرك تهبطي قيمتك للارض. عيشي دائما سيده وملكه ديال راسك، واخا تكوني ما كتمتلكي حتى حاجة في هذه الدنيا. دائما عيشي كسيده نفسك، عيشي كما بغيتي، لان اي واحد خارج البيت ديالك كيعيش كيف بغا. واش في اخبارك ان اغلب الناس كيمثلوا عليك باش يقنعوك انك صحيح سيده، وهما تيطعنوك من ظهرك. وبزاف ديال الناس باغيينك تكوني كالملاك واقفة على الارض، لكن هما في الواقع شياطين كتمشي في الطرقات. حبيبه ديالي، حتى واحد ما يستحق انك تراضيه ولا تطيحي كرامتك على قبله، وحتى واحد ما يستحق.